طيب خلاص ساعات وشيكا هيعلن اعتزاله. افتكروا الكلام ده كويس. شيكابالا خلاص، يعني هو يعتبر كده هو راجل خلاص مش حابب يكمل السنة اللي فاضلة في عقده. مضايقين كجمهور نادي الزمالك على شيكابالا ان هو ما مش هنشوفه في الملاعب. تعودنا فرحته على ضحكته بساطه. شيكابالا حد مننا، مش حد جه عمل نفسه اسطوره وخلاص. لا، ده شيكابالا في قلوبنا كلنا. شكرا يا صاحبي على كل حاجه حلوه. شكرا على اي حاجه حلوه عملتها للنادي. شكرا على التضحيات. شكرا على روحك. شكرا على حبك لينا. شكرا على حاجات كتير حلوة. شكرا ان انت حسستنا بفلنة نادي الزمالك. شكرا ان انت عرفتنا يعني ايه كلمة وفاء. شكرا ان انت علمتنا يعني ايه نحب كيان نادي الزمالك. قرار صعب قرار صعب علينا احنا كجمهور ان احنا نسمعه كده فجأة. شيكا كان بيفكر بقاله اكتر من كذا شهر ان هو مش عاوز يكمل، عاوز يكمل. هنفتقد حد مهم جدا، كان كادر قوي جدا داخل منظومة نادي الزمالك او داخل بعثة نادي الزمالك. كنت اتمنى انك تكون حققت اغلى بطولة علينا احنا كزملكاوية، عشان كنا اقسم بالله الجمهور ده كله كان سماها باسمك. شكرا يا شيكا على كل حاجة عملتها للنادي. ربنا يوفقك كإداري في النادي، كأي منصب تمسكه في نادي الزمالك. كل الحاجة الحلوة اللي في الدنيا دي تبقى ليك. شكرا يا شيكا على أي حاجة بتحصل وما زالت بتحصل منك كويسة بجانب جمهور نادي الزمالك. شكرا يا شيكا على ضحكتك اللي على مدار سنين طويلة كانت بتحسسنا بالأمان والحاجة الحلوة. شكرا يا شيكا ان انت صبرت وتحملت في فترة ما كانش فيها حد. انت كنت شايل نادي الزمالك لوحدك. شكرا يا شيكا ان انت كنت بتحارب لوحدك. شكرا يا شيكا ان انت حد محترم، حد حب النادي ده بجد، حد حب الكيان. شيكا اقسم بالله انت في قلبنا. انت حد هتفضل وطول عمرك وما زلت وهتفضل حاجة كده فوق الراس جمهور نادي الزمالك شايلها. والله يا ابني، والله يا ابني فوق الراس هتفضل متشال. شيكا كمل مسيرتك في ابنك، في ابنك التاني. احنا معاك يا شيكا. ربنا يوفقك، ربنا يجعل لك الخير دايما والنصيب دايما. انت اسطورة، انت اسطورة، هتفضل اسطورة. انت كادر محترم، حد جميل جدا. انت من اكتر الناس اللي خلتنا نعشق كيان نادي الزمالك. شكرا يا شيكا ان انت عدت عليك اوقات كتير كنت بتفرح اكبر جماهير لاكبر قلعة رياضية في مصر. شكرا يا اسطورة.